يلا. صورت ثاني بس. يعني صورت فيديو انا، هي طلعوا بالضبط 10 قذائف ضربوهم عدو الاسرائيلي بين الشعيتيه وزبقين، بعيدة عن البيوت الشعيتيه شيء 300 متر بس. هلا وسخت مع الراعي. ها بعض القصف لهلا على اطراف طلعت. وادي الشعيتيه زبقين. هي صاروا بعيدة عن اطراف الشعيتيه شيء 300 متر بس. لحد هلا صاروا 7 قذائف بين الشعيتيه وزبقين. وهذا العالم كلها عم تتفرج على القصف عندنا بالضيعة. طلعت طلعت هي، طلعت هي، اسمع الصوت، هي ها قذيفة قريبة كتير من اطراف الشعيتية. عندنا بالشعيتية اللي فوق الاطراف الشعيتية تهجروا على قلب الضيعة. هلا سكان الشمال تهجروا على وسط الضيعة. اللي قاعدين بالمنطقة الشمالية، اللي قاعدين بالمنطقة الشمالية تهجروا لعندنا على قلب الضيعة. يعني هيدي نفس الضربة، يعني صاروا ضاربين شيء 8 قذائف نفس الضربة.